هنعمل النهاردة كريم للإيد بيفتح وبيبيض وبينعم الإيد. وعلشان أعمل الكريم ده أنا مش هستخدم بقى الفيتامين سي اللي هو الأسكوربيك أسيد والصوديوم أسكوربل والحاجات المعقدة دي، لأ. أنا هستخدم 3 ليمونات، هعصر 3 ليمونات وهستخدم ميتهم في الكريم ده، وهيبقى فعال جدا برضو. وبعد ما عصرت الليمون بقى هبتدي في الوصفة بتاعتي. جبت حلة ستانلس ستيل وهنزل ب700 جرام من الماء المقطر، وهحط فوقيهم العصير الليمون 3 ليمونات اللي انا عصراهم. ومعلش في كده بذرتين وقعوا من عصير الليمون، هشيلهم كده بسرعة. وانزل بعد كده بالمكونات بتاعتي تباعا ورا بعض. هنزل اول حاجة بستيل الكحول اللي هو لانت 16 اللي هو شمع 16، واخدت منه 40 جرام بالظبط. وهنزل وراه بالستيريك اسيد اللي هو حمض الشمع، واخدت منه 120 جرام بالظبط. وهنزل بزيت بارافين، واخدت 20 جرام بالظبط زيت بارافين. وهنزل وراهم ب50 جرام زيت جليسرين. وهنقل الحلة بتاعتي على النار، وهفضل اقلب طول ما هي على النار، مش هشيل ايدي خالص لحد لما كل الشموع بتاعتي تدوب تماما، وبعد كده ارفعها من على النار. وهنا بعد ما المكونات بتاعتي كلها دابت تماما، هبتدي انزل بالتراي ايثينول امين علشان اربط الخامات بتاعتي ببعض. واخدت بالظبط 20 جرام من التراي ايثينول امين. وهتلاحظوا ان اول لما بنزل بيه على طول الكريم بقى بيبتدي ياخد اللون الابيض ويتكون. وكل لما الكريم بتاعي بيبرد سنة كل ما بيمسك وبيبقى قاعدة قوية يعني. وهستنى عليه شوية لغاية لما يبرد تماما. هنا انا معايا جرام واحد من مثيل البارابين وبروبايل بارابين، بخلطهم على بعض، وبخلطهم ب10 جرام من المونوبروبولين جلايكول، 10 جرام بالظبط. وهضيفهم للكريم بتاعي واقلب تقليبة بسيطة كده. هبتدي اعبي بقى الكريم بتاعي، ودي كده عبوة ازاز انا جايباها من ايكيا. بحب ان انا بعبي فيها يعني كوزماتكس الشخصية بتاعتي، على اساس ان هي بتتغسل وكده فبتبقى موفرة اكتر يعني.
دي العبوة بتاعتي بالغطا بتاعها. تعالوا بقى نجرب مع بعض الكريم ده. عايزة اشوف امتصاصه عامل ازاي على الايد. هاخد حتة بسيطة كده افردها. كريم ناعم جدا وامتصاصه حلو قوي. هيظهر قدامك دلوقتي المكونات، تقدري توقفي الفيديو وتنقليهم، يا اما تاخديها سكرين شوت. ولو عجبك الفيديو ما تنسيش تعملي لايك وتسيبيلي كومنت، واشوفك ان شاء الله في فيديو جديد.